السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في كوبشي جنى. النهارده هنعمل مع بعض وحده مثلثه شكلها حلو قوي. الوحده تصلح لعمل المفارش. هنمشي خطوه بخطوه وان شاء الله تعجبك. الخيوط المستخدمه انا هستخدم اليس ديفا. الخيوط ديت من الخيوط الرفيعه، وهستخدم معاه ابره رقم 2. انت كمان فيك تستخدمي اي خيوط انت حباها. يلا بينا نبدأ، بس قبل ما نبدأ يا ريت تدعمينا بلايك وشير، ولو جديدة معانا تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله، وتكتبي تعليق تقولي رأيك في الوبزة ومن اي بلد بتشاهدينا. نبدأ بسم الله. اول حاجة هعملها عقدة البداية. بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 سلاسل. على أول سلسلة على طول بدخل وبسحب الخيط وباخد منزلقة. بعد كده برتفع سلسلة واحدة من داخل الدايرة اللي أخدتها، باخد أول غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اشتغلت 12 غرزة حشو. بروح على أول غرزة بسحب الخيط وباخد منزلقة. كده قفلت الدور الأول. باخد سلسلة واحدة في نفس المكان، باخد 2 حشو. 1 2. بعد كده الغرزة اللي بعدها باخد 2 حشو. 1 2. الغرزة اللي بعدها باخد 2 حشو. 1 2. يبقى الدور التاني كله هاخده تزايد في كل غرزة 2 حشو، هيصبح عندي 24 غرزة حشو. ونرجع تاني. انا كده قربت اقفل الدور التاني. اشتغلت 24 غرزة حشو. بعد كده هروح على اول غرزة حشو، هاخد منزلقة، وهنا هرتفع 1 2 3 4. وده هعتبره اول عمود بلفتين معايا في الدور التالت. لفة التانية على العمود التاني هاخد عمود بلفتين بس مش هكمله للنهاية. هخرج من حلقتين في حلقتين بس، هيبقى عندي لفتين على الإبرة، لفتين على الإبرة. على الغرزة التالتة هسحب الخيط، لفة على الإبرة، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، عندي 3 خيوط على الإبرة. لفتين على الإبرة على الغرزة الرابعة، بدخل وبسحب الخيط، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، عندي 4 خيوط على الإبرة. لفتين على الإبرة، الغرزة رقم 5، بدخل وبسحب الخيط، وبخرج من حلقتين في حلقتين بس، عندي هنا 5 خيوط على الإبرة. لفة على الإبرة بخرج منهم كلهم وبقفل عليهم بسلسلة. كده عملت كلاستر من 5 عمود بلفتين. بعد كده 1 2 3 4 5 6 لفتين على الإبرة. شايفة الغرزة ال5 اللي أنا خدت منها العمود الخامس هي نفسها، هدخل وأسحب الخيط. بعد كده هخرج من حلقتين في حلقتين بس، عندي خيطين على الإبرة، لفتين على الإبرة. بعد كده الغرزة رقم 6، بدخل وبسحب الخيط، بخرج من حلقتين في حلقتين بس. كده عندي 3 خيوط على الإبرة، لفتين على الإبرة، الغرزة اللي عليها الدور، بدخل وبسحب الخيط، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، عندي 4 خيوط على الإبرة، لفتين على الإبرة، الغرزة اللي عليها الدور، بدخل وبسحب الخيط،
بخرج من حلقتين في حلقتين بس. عندي كده 2 4 5 5 خيوط على الإبرة، لفتين على الإبرة والغرزة اللي عليها الدور بدخل وبسحب الخيط، بخرج من حلقتين في حلقتين. عندي 6 خيوط على الإبرة، لفة على الإبرة بخرج منهم كلهم، بقفل عليهم بسلسلة. كده عملت كلاستر من 5 عمود بلفتين. بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 سلاسل، لفتين على الإبرة. العمود الخامس نفسه هدخل في نفس الغرزة واسحب الخيط، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، لفتين على الإبرة، الغرزة اللي عليها الدور بعد كده بسحب منها الخيط، بخرج من حلقتين في حلقتين، لفتين على الإبرة، الغرزة اللي بعد كده هدخل واسحب الخيط، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، لفتين على الإبرة. العمود الرابع بخرج من حلقتين في حلقتين بس، لفتين على الإبرة، وباخد العمود الخامس، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، لفة على الإبرة، بخرج منهم كلهم، بقفل عليهم بسلسلة. أنا عملت 10 سلاسل، يبقى المرة دي هعمل 6. 1 2 3 4 5 6 سلاسل، وأبدأ أخد من بداية العمود الخامس، هبدأ من هنا وأبدأ أخد ال5 كلاستر بتوعي، هشتغل لنهاية الدور ونرجع تاني. مرة بنعمل 6 سلاسل ومرة بنعمل 10 سلاسل. أنا كده قربت أقفل الدور التاني، اشتغلت 6 سلاسل، لفتين على الإبرة، شايفة العمود الخامس نفسه، بدخل وبسحب الخيط وباخد أول عمود بلفتين، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، لفتين على الإبرة، العمود الخامس نفسه، بدخل بسحب الخيط عشان اخد اول عمود بلفتين في الكلاستر. بعد كده بخرج من حلقتين في حلقتين بس، اتبقى عندي خيطين على الإبرة، لفتين على الإبرة، بروح بعد كده الغرزة اللي عليها الدور، اسحب الخيط عشان اخد العمود التاني، اخرج من حلقتين في حلقتين بس، لفتين على الإبرة، الغرزة اللي بعد كده باخد العمود التالت، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، عندي 4 خيوط على الإبرة. بعد كده الغرزة الأخيرة باخد منها العمود الرابع، بخرج من حلقتين في حلقتين بس، لفتين على الإبرة، بروح سلاسل الارتفاع مكانها هنا، بدخل وبسحب الخيط، باخد العمود الخامس، بخرج من حلقتين في حلقتين بس. بعد كده لفة على الإبرة بخرج منهم كلهم، بقفل عليهم بسلسلة. وهنا هعمل 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 سلاسل. هروح قفلة الكلاستر وياخد منزلقة بالشكل ده. أصبح عندي 3 فراغات من 6 سلاسل و3 فراغات من 10 سلاسل، وكده الدور التاني خلص. بعد كده من داخل الفراغ بسحب الخيط وباخد أول غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 اشتغلت 6 حشو. بعد كده 1 2 3 4 5 5 سلاسل، لفتين على الإبرة، مع الفراغ بتاع ال10 سلاسل بدخل وبسحب الخيط وباخد أول عمود بلفتين بس، مش هكمله للنهاية، هخرج من حلقتين في حلقتين بس. العمود التاني، العمود التالت، بخرج من حلقتين في حلقتين بس. بعد كده لفتين على الإبرة وباخد العمود الرابع. بعد كده لفتين على الإبرة وباخد من نفس المكان العمود الخامس. لف على الإبرة بخرج منهم كلهم، بقفل عليهم بسلسلة. خدت أول كلاستر
من 5 عمود بلفتين. بعد كده 1 2 3 4 5، 5 سلاسل. باخد الكلاستر التاني من 5 عمود بلفتين، العمود الأول، العمود التاني، العمود التالت، العمود الرابع، لفتين على الإبرة وباخد العمود الخامس. وطبعا مش بنكمل العمود للنهاية، بنخرج من حلقتين في حلقتين بس. لف على الإبرة بخرج منهم كلهم، بقفل عليهم بسلسلة. ده تاني مجموعة كلاستر. بعد كده 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، لفتين على الإبرة. من نفس الفراغ باخد مجموعة كلاستر جديد، العمود الأول، العمود التاني، العمود التالت، والرابع. وطبعا كله بلفتين، لفتين على الإبرة، وباخد العمود الخامس. لف على الإبرة بخرج منهم كلهم، بقفل عليهم بسلسلة. يبقى الفراغ بتاع ال10 سلاسل عملت فيه 3 مجموعات كلاستر من 5 عمود بلفتين بينهم 5 سلسلة. بعد كده 1 2 3 4 5، 5 سلاسل. على الفراغ بتاع ال6 سلاسل باخد أول حشو، تاني حشو، تالت حشو، الرابعة، الخامسة، الست، بالشكل ده. بعد كده باخد 1 2 3 4 5، 5 سلاسل. هروح على الفراغ بتاع ال10 سلاسل أكرر فيه نفس اللي أنا عملته هنا، 5 عمود بلفتين كلاستر، 5 سلسلة مجموعة كلاستر، 5 سلسلة مجموعة كلاستر. يبقى هو ده النمط اللي هنمشي فيه في الدور التالت. 3 مجموعات كلاستر بينهم 5 سلاسل. بعد كده 5 سلسلة، والفراغ بتاع 6 سلسلة باخد فيه 6 حشو. هنكرر لنهاية الدور التالت ونرجع تاني. أنا كده قربت أقفل الدور التالت. اشتغلت مجموعات الكلاستر. بعد كده 5 سلاسل، بروح على أول غرزة حشو وبدخل وباخد منزلقة. كده قفلت الدور التالت. بعد كده هرتفع 1 2 3 4 سلسلة، وده هعتبره أول عمود بلفتين معايا في الدور الرابع. لفتين على الإبرة، وعلى الحشو التانية هياخد تاني عمود بلفتين، لفتين على الإبرة. وبعد كده على الحشو رقم 3 باخد العمود التالت، لفتين على الإبرة، العمود الرابع، وطبعا بلفتين، لفتين على الإبرة، الخامس، لفتين على الإبرة، العمود السادس، بالشكل ده. بعد كده لفتين على الإبرة، عندي فراغ هنا من 5 سلاسل، هاخد فيه العمود الأول، لفتين على الإبرة، العمود التاني، لفتين على الإبرة، العمود التالت، لفتين على الإبرة، العمود الرابع، لفتين على الإبرة، العمود الخامس، لفتين على الإبرة والعمود السادس.
يبقى أنا اشتغلت فوق الحشو 6 عمود، ومن أول فراغ قابلني 6 عمود. هنكرر بقى لفتين على الإبرة، الفراغ اللي بعده 6 عمود، العمود الأول بلفتين، العمود اللي بعده التاني بلفتين، العمود التالت بلفتين، العمود الرابع بلفتين، والخامس والسادس. كده اشتغلت من أول فراغ تاني فراغ. بعد كده بشتغل 1 2 3 4 5 6 7، 7 سلاسل، لفتين على الإبرة، وعلى الفراغ التالت بشتغل 6 عمود بلفتين، بخرج من حلقتين في حلقتين في حلقتين، لفتين على الإبرة، باخد العمود التاني، لفتين على الإبرة، باخد العمود التالت، لفتين على الإبرة وباخد العمود الرابع، لفتين على الإبرة وباخد العمود الخامس، لفتين على الإبرة وباخد العمود السادس، لفتين على الإبرة على طول بدون سلاسل، هروح الفراغ الرابع، هاخد 6 عمود بلفتين، العمود الأول، لفتين العمود التاني، لفتين العمود التالت، لفتين على الإبرة والعمود الرابع، لفتين العمود الخامس، لفتين العمود السادس. يبقى هنا اشتغلت، أنا عندي حوالين الكلاستر 4 فراغات، اشتغلت في أول فراغ 6 عمود، تاني فراغ 6 عمود، بعد كده 7 سلاسل، الفراغ التالت والرابع اشتغلت في كل واحد 6 عمود بلفتين، بعد كده لفتين على الإبرة، عندي هنا 6 حشو، هاخد فوق كل حشو عمود بلفتين، يعني 6 عمود بلفتين فوقيهم كلهم، العمود الأول، التاني، التالت، الرابع، والخامس، والسادس. هنا وصلت للفراغات اللي حوالين الكلاستر تاني، 1 2 3 4. هشتغل في أول فراغ 6 عمود، الأول، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس. هنقل على الفراغ اللي جنبه على طول اللي هو التاني، واشتغل 6 عمود بلفتين، الأول، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس.
كده اشتغلت في الفراغ الأول والتاني. بعد كده بشتغل 1 2 3 4 5 6 7 7 سلاسل لفتين على الإبرة، وهاخد في الفراغ التالت والرابع كل واحد 6 عمود بلفتين، فوق الحشو 6 عمود بلفتين، ونبدأ نكرر. ودي هتبقى الزوايا التلاتة بتوع المثلث، هنا وهنا وهنا. هنخلص الدور الخامس ونرجع في بداية الدور السادس. أنا كده هقفل الدور الخامس، اشتغلت 6 عمود. بعد كده باجي في أول ارتفاع بعد 1 2 3، وفي رابع سلسلة بدخل وباخد منزلقة. بعد كده برتفع 1 2 3 سلسلة، وده ارتفاع عمود، وده أول عمود معايا في الدور السادس. سلسلة كفراغ لف على الإبرة، بفوت عمود بروح اللي بعده بشتغل عمود، سلسلة بفوت عمود وبشتغل عمود، سلسلة كفراغ وبفوت عمود وبشتغل عمود، سلسلة بفوت عمود وبشتغل عمود، سلسلة بفوت عمود وبشتغل عمود، سلسلة بفوت عمود وبشتغل عمود، وسلسلة وبفوت عمود وبشتغل عمود، وسلسلة وبفوت عمود وبشتغل عمود، سلسلة ولف على الإبرة، بفوت آخر عمود بروح على الفراغ بتاع الزاوية بشتغل أول عمود وتاني عمود والتالت والرابع والخامس. 1 2 3 4 5 6 7 7 سلاسل من نفس الفراغ باخد 5 عمود، العمود الأول، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بالشكل ده يبقى 5 عمود، 7 سلاسل، 5 عمود في الفراغ بتاع الزاوية. بعد كده هرجع تاني سلسلة ولف على الإبرة، بفوت أول عمود والتاني باخد عمود، سلسلة بفوت عمود وبشتغل عمود. همشي بنفس النمط ده في الدور السادس لحد ما اوصل للزاوية التانية. هشتغل 5 عمود، 7 سلاسل، 5 عمود. هنمشي بنفس النمط لنهاية الدور السادس ونرجع تاني. انا كده قربت اقفل الدور السادس، اشتغلت عمود، بعد كده سلسلة، المفروض بفوت عمود، هفوت العمود الاخير، هروح سلاسل الارتفاع 1 2، وفي تالت سلسلة بدخل وبسحب الخيط وباخد منزلق. كده انا قفلت الدور السادس. بعد كده 1 2 3 سلسلة، وده كأول عمود معايا في الدور السابع، سلسلة كفراغ لف على الإبرة، وعلى العمود هشتغل عمود، سلسلة وفوق العمود بشتغل عمود، سلسلة وعلى العمود هشتغل عمود، سلسلة وعمود، سلسلة وعلى العمود بشتغل عمود، وسلسلة وعلى العمود هنشتغل عمود، سلسلة وبشتغل على عمود عمود، سلسلة وعلى عمود هشتغل عمود، سلسلة. عندي هنا ال5 عمود بتوع الزاوية، على أول عمود بشتغل عمود، سلسلة بفوت عمود بشتغل على العمود التالت بتاع الزاوية، سلسلة بفوت العمود الرابع بشتغل على العمود الخامس. كده اشتغلت على العمدان بتاعة الزاوية.
بعد كده سلسلة لفها الإبرة من داخل الفراغ، باخد 5 عمود. العمود الأول، العمود التاني، والتالت، والرابع، والخامس. 1 2 3 4 5 6 7. 7 سلاسل لف على الإبرة من نفس الفراغ، باخد 5 عمود. العمود الأول، والتاني، والتالت، والرابع، والخامس. كده اشتغلت في الفراغ بتاع الزاوية 5 عمود، 7 سلاسل، 5 عمود. ارجع بقى النمط بتاعي، سلسلة لفها الإبرة. عندي هنا ال5 عمود بتوع الزاوية، على أول عمود على طول باخد عمود. سلسلة، بفوت العمود التاني، بشتغل التالت عمود. سلسلة، بفوت العمود الرابع، بشتغل الخامس عمود. سلسلة لفها الإبرة، وعلى العمود هشتغل عمود. سلسلة، وعلى العمود هشتغل عمود. همشي بنفس النمط ده لحد ما اوصل للزاوية التانية. في الفراغ بتاع الزاوية بشتغل 5 عمود، 7 سلاسل، 5 عمود. وفوق ال5 عمود بتوع الزاوية بشتغل على الأول والتالت والخامس. هنمشي بنفس النمط ده لنهاية الدور السابع، ونرجع في الدور الثامن. أنا كده قربت أقفل الدور السابع، اشتغلت آخر عمود. بعد كده أخدت سلسلة، وهاجي هنا أعد 1 2، وفي تالت سلسلة بدخل وباخد منزلقة. كده قفلت الدور السابع. بعد كده برتفع 1 2 3 سلسلة، وده هعتبره أول عمود معايا في الدور الثامن. سلسلة كفراغ لف على الإبرة، وعلى العمود هشتغل عمود. سلسلة، وعلى العمود هشتغل عمود. سلسلة، وعلى العمود هشتغل عمود. سلسلة، وعمود. سلسلة، وعمود. سلسلة، وبشتغل عمود. سلسلة، وعلى العمود بشتغل عمود. سلسلة، وبشتغل عمود، يعني زي الدور السابع والسادس. سلسلة، وعلى العمود هشتغل عمود. سلسلة، وعمود، وسلسلة، وعلى العمود عمود، وسلسلة. وشايفة هنا عندي 5 عمود بتوع الصدفة اللي هي الزاوية. باخد أول عمود، سلسلة، بفوت التاني، بشتغل التالت، سلسلة، بفوت الرابع، بشتغل الخامس، وسلسلة. من الفراغ بتاع الصدفة بشتغل أول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. 1 2 3 4 5 6 7. 7 سلاسل لف على الإبرة من نفس الفراغ، باخد 5 عمود. العمود الأول، التاني، التالت، الرابع، الخامس.
بالشكل ده. بعد كده 1 سلسلة لفها الإبرة. عندي ال5 اللي جنب بعض بتوع الدور اللي فات، الصدفة بتوع الدور اللي فات، بقى أول عمود بشتغل عليه عمود، سلسلة، بفوت العمود التاني بشتغل التالت، سلسلة، بفوت العمود الرابع بشتغل الخامس. بعد كده برجع للنمط بتاعي، سلسلة، عمود، بشتغل عمود، سلسلة، وعلى عمود هشتغل عمود. همشي بنفس النمط ده لنهاية الدور الثامن، ونرجع عشان نشوف شكل الوحدة وكمان طريقة التشبيك. أنا كده قربت أقفل الوحدة بتاعتي بالشكل ده. بعد ما اشتغلت عمود أخدت سلسلة، وبعد 1 2 3 وفي 4 سلسلة بدخل وباخد منزلقة، كمان سلسلة وبقص الخيط. دي الوحدة بتاعتنا بالشكل ده، شكلها حلو قوي. دلوقتي هنشوف ازاي بنشبك الوحدة في اي اتجاه، يعني لا في الجانب ده لا في الجانب ده لا في الجانب ده. هنشبك من الزاوية او الصدفة للصدفة. هنشوف دلوقتي ازاي بنشبك مع بعض. هنا اشتغلت الوحدة التانية وبدأت الدور الثامن اللي هو الأخير. وصلت هنا للزاوية، اشتغلت 5 عمود. المفروض بشتغل 7 سلاسل، بشتغل 1 2 3 سلسلة بس، وهاجي هنا من على ظهر الشغل كده بالشكل ده، أدخل وهاخد حشو. دي بدل السلسلة رقم 4. بعد كده بشتغل 5 و6 و7 لف على الإبرة، برجع للوحدة بتاعتي وبشتغل 5 عمود، 1 2 3 4 والعمود الخامس. كده شبكت الزاوية بالشكل ده. بعد كده سلسلة، لفة على الإبرة. عندي هنا 5 عمود اللي جنب بعض، على أول عمود على طول باخد عمود وهسحب الإبرة بالشكل ده. شايفة في الوحدة اللي تحت هفوت ال5 عمود دولت، هروح العمود اللي بعدهم ده. شايفة بدخل تحت الحلقتين من على وش الشغل، وبروح هنا في الحلقة وبسحب الحلقة وباخد سلسلة، لفة على الإبرة، بفوت العمود التاني بشتغل العمود التالت، بوسع الحلقة بالشكل ده. هروح بقى العمود اللي عليه الدور على طول، هسحب الحلقة من تحت الحلقتين وسلسلة، هفوت العمود الرابع والعمود الخامس، هشتغله بالشكل ده. هسحب الحلقة، هروح العمود اللي عليه الدور تحت الحلقتين من على وش الشغل، وباخد سلسلة لفة على الإبرة. بعد كده فوق كل عمود هناخد عمود اهو، واسحب الإبرة، العمود اللي عليه الدور بدخل وبسحب الحلقة بتاعتي من تحت الحلقتين وسلسلة، ارجع للوحدة بتاعتي اشتغل عمود على العمود. بعد كده بوسع الحلقة بالشكل ده واروح تحت الحلقتين، اسحب الخيط بتاعي وسلسلة ولفة على الإبرة، وعلى العمود هشتغل عمود. هوسع الخيط بالشكل ده، العمود اللي عليه الدور بدخل وبسحب الحلقة من تحت الحلقتين من على وش الشغل وسلسلة، والعمود اللي عليه الدور باخد عمود. هوسع الخيط بالشكل ده، هروح العمود اللي عليه الدور تحت الحلقتين وبسحب من تحت الحلقتين الحلقة بتاعتي وسلسلة وعمود. اوسع الخيط، اروح العمود اللي عليه الدور من تحت الحلقتين بسحب الحلقة،
هستمر بنفس النمط ده. تعالي نشوف كده شكل التشبيك. شايفة شكل التشبيك جميل جدا، مش واضح خالص انهم منفصلين عن بعض. هنكمل بقى بنفس النمط ده لحد ما نوصل للزاوية ونرجع تاني. انا كده شبكت، شايفة الجنبين لحد ما وصلت للزاوية. بعد كده باخد سلسلة، ومن داخل الفراغ بتاع الزاوية باخد ال5 عمود. 1 2 3 4 5. المفروض بشتغل 7 سلاسل، بشتغل 1 2 3 سلسلة. هروح للزاوية من على ظهر الشغل، بدخل وبسحب الخيط وباخد حشو، ودي بدل السلسلة رقم 4. بعد كده 5 6 7 لف على الإبرة، برجع للزاوية بتاعتي تاني وبشتغل 5 عمود. الأول، التاني، التالت، الرابع، الخامس. بعد كده سلسلة، عندي هنا 5 عمود جنب بعض. الأول برضو باخد عليه عمود، سلسلة، بفوت التاني، التالت بشتغل عليه عمود، سلسلة، بفوت الرابع، بشتغل على الخامس عمود بالشكل ده. سلسلة، بروح على أول عمود بعد ال5 عمود بشتغل عمود، وسلسلة، وفوق العمود عمود. خلاص هقفل الوحدة بتاعتي عادي خالص بالشكل ده. يبقى احنا قفلنا، شبكنا الوحدتين مع بعض بالشكل ده. هخلص تقفيل الوحدة بتاعتنا ونرجع عشان نشوف الشكل النهائي بتاع الوحدات بتاعتنا ايه. انا كده كملت الوحدة بتاعتي للنهاية بالشكل اللي انت شايفاه كده. الوحدة حلوة قوي والتشبيك بتاعها جميل جدا. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. اتمنى الشرح كان واضح والفيديو عجبك. لو عجبك ياريت تدعمينا بلايك وشير، ولو جديدة معانا تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. اشوفكم على خير بفيديو جديد.